بنات، انا شرحت لكم، قلت لكم راح اسوي لكم فيديو انه كل وحدة تروي حلم ما تنساه ابد ويا اهل البيت عليهم السلام. مثلا فد مرة حلمتي فد حلم كلش حلو بأهل البيت عليهم السلام، أو صديق عندك من أهل البيت عليهم السلام كلش قريب عليك حلمتي فد حلم حلو، أو المبتدئات من يردون يصيرون ملايات أكو هواي يحلمون حلم كلش حلو. وهو مو الكل يستند على الحلم، لكن أكو أحلام ما تنسي وأكو أحلام تتحقق. لا تنسون النبي يوسف عليه السلام لما حلم، والعفو، لما فسر حلم الملك وشلون إنه راح يصير عندهم قحط وكذا. شوفوا، كل واحدة تسولف وتكتب حلمها بالتعليقات، وأني راح أسولف لكم حلم صار له تقريب 20 سنة وأبد ما أنساه، وكأنما البارحة حلمته. فد مرة من المرات ردت أقرأ ومنعوني ما خلوني، فبقيت أبكي ونمت واني أبكي طبعا. فبالحلم وكأنما طلعت مسيرة من المدينة المنورة، والمسيرة هي مسيرة الحسين عليه السلام. طبعا مثل هذه المسيرة بالضبط، الصورة قدامكم تشوفوها، لكن النساء بغير طريقة، يعني هنا سوداء عليهن سبيات، كل من هودج وفد شي حلو، وكل من كل عوائل، لأن هم عوائل عوائل، كل عائلة بقافلة دا تمشي. فبالمقدمة طبعا قافلة الإمام الحسين عليه السلام، أني وياهم يعني بصميم القلب صايرة كلش بالبداية. أتذكر بنات الحسين والسيدة زينب سلام عليها، كلهم أتذكرهم طبعا مبوشات، وأني وياهم لابسة يعني بس عباية بدون بوشية. أني لأن كربلائية فأني دا أدليهم كون نعود أني عند المكاني، وياهم اجينا بالمسيرة، اجينا والله العلي العظيم من دخلنا كربلاء يعني بدأ الهوا بارد والجو تراب وكأنما يعني هو كربلاء. فأني قلت له سيدي دخلنا الكربلاء، وطبعا شفت الإمام الحسين سلام الله عليه، أقسم بذات الحسين أتذكر هيك الشعر هيك اللي بوجهه، هاي المسام مسام أشوفن شقد ما قريبة. شفت الحسين عليه السلام هو صاعد على فرس لونها يصير على حمار على بندق هيك، يعني لون كلش حلو. فقلت له سيدي وصلنا كربلاء، دخلنا كربلاء، سود عليه هو غريب يعني حتى بالحلم هو غريب. فدخلنا إلى كربلاء، الإمام الحسين عليه السلام يعني قال هنا نخيم. قلت له لا سيدي أكو ساحة يلعبون بيها طوبة ورتبوها وكلش حلوة كبيرة، هنا نخيم بيها. فالحسين سلام الله عليه شلون كنت أني بالحلم دليل لهم. فمشينا مسافة كلش كبيرة ودليتهم على مكان كلش حلو كان، سلام الله عليهم خيموا وبنوا الخيام. الحسين عليه السلام انطاني فرس أنثى، انطاني فرس قال هاي هدية إلك، اركبيها وكملي طريقك. وهنا فزيت اللي ما أنساه الهوى، بحيث أني من حلمت فزيت طلعت برا، كان هوا كلش بارد، سامعين صوت الهوا مسوي، سامعينه. فحسيت بالهوا وغمضت عيوني، حسيت كأنما الرؤية حقيقة. تفسير الحلم يعني أني اللي شفته إنه الحسين سلام الله عليه إنه أني الدليل إنه الحمد لله كملة، لأن الملة هي دليل رواية الحسين، الحسين كذا قتل، الحسين كذا سبي، عياله كذا كذا. الملة هي بعد دليل الحائرين، تكون الحائرين اليوم بالمجلس اللي ما يعرفون قضية الحسين. فكانت الرواية كلش حلوة، كان حلم عبارة عن واقع، وهن هواية طبعا، بس أني باختصرته وهذا فقط الحلم أخذ 5 دقايق. انتو شنو قصتكم؟ شنو الحلم اللي حلمتوه؟ وأني جدا أعتذر طولت عليكم.